يا اخو قلت لك عطيني قهوة. بيع. يا عطيني قهوة يا les hommes. من عطيني عندك قهوة. قهوة باردة سخونة ثقيلة. عطيني قهوة وصاي. كيما نعم صاي قهوة. شنو هذا؟ عطينا قهوة يا. اضرب بالبارد داوي راح. صح قلت لك يا دوك نايبه. ما شريكي. واش عطيني قهوة هذا؟ وشنو هذه قهوة؟ انا تبان لي قهوة شريكي. اه تبان لك قهوة. ما تشربش خلصوها. نتوما. ما تشرب. على بيها نعم تشتي. خلصوها امشي خذ. السلام عليكم. اه. عطينا قهوة. اه صاحبي. قهوة. آه. احبس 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 احبس، شو دير؟ قهوة. وش ما بيدك؟ وباش حبيت نحيها بصباع رجلي c'est normal بيدي شريكي. وانت دير شي ما دخلت تبيع قهاوي. ومن بعد واش كاين يا نرهج الناس. نرهج الناس. آه. يا خو زعما انت راسي تعشق سيدي حيا ولا حتى اخي. انت تروح لباري، انت وجهك تاع باري. حياتي كاع هكذا يا شريكي. هكذا. زعما شغل تعيفوا من هنايا. على بها قعدنا حنا tiers monde، إيه يا بلادي. كنتوا tiers. tiers monde، حنا هما tiers monde على شريكي هضر بالعربية ولا بالقوريه، ما تهضرليش بداية زعما. حنا عالم المتخلف على جالك. علاش على جالك؟ الجزائر تعاني معيبة. يا خو شما هادي؟ شما وتخدم في الناس، تراك في الناس. ما كاين والو، تزيدوا عليها انتوما. زيدوا عليها الله يهديك. قعدنا tiers monde على جالكم. يا خو خلص قهوة. ما نخلصش. حقار نتايا يا.